واش هادشي اللي دارت كريمة بنت البايع عجبكم؟ دات لينا الدكتور ديالنا ودراتو في الغابة وجات بحالها. اش هاد التخربيق هذا اللي كدير لنا هاد المراة؟ السلام عليكم. السلام. اش هاد المجمع السي اسماعيل؟ كيفاش اش هاد المجمع السي اسماعيل؟ هذاك الشيء اللي دارت كريمة بنت البايع عجبك؟ واش دارت هاد كريمة كاع؟ دات لينا الطبيب ديال ال village ودراتو لنا في الغابة. والسيدة تضحك مع خطيبها، نتوما مالكم؟ كيفاش كتضحك مع خطيبها؟ كتضحك مع خطيبها داتو للغابه ودراتو وجات بحالها. وراه مشيت انا وسلام وقلبنا الغابة كاملة وما لقيناش، دابا يرجع. انت وسلام اش غدير انت وسلام؟ هذاك الشيء راه خصو الرجال يمشيو يقلبوا تما في الغابة باش يجبدوا الراجل. وانت شحال قشطاتك في هذا الشيء؟ كيفاش شحال قشطاتي؟ انا راه مرشح ديال هذا ال village حتى انايا، وخصني نقلب على الدكتور ديال هذا ال village. يلا يا رجال، يلا سيدي نمشيو نقلبوا على راجل وخلينا من التخريق هذا. يلا سيدي ونمشيو عند المفضل هو الاول. يلا سيدي. فين غادي فين؟ سير تجلسي. شتي انتي اليوم غير بيا ولا بك؟ نسيب بيتكم ما تخرجي منه حتى نصيفط لك خدوج جيبك. راه غادي نمشي نشوف هاد الفضيحة اللي درتي ليا. شنو الفضيحة با؟ انا ما درت حتى شي حاجة، هو اللي باغي يتزوج في كرشو العجينة، واخا تلقاه بار ما غناخذ لا هو ولا غيره. انا قلتها لك. واخا انا غادي نوريك هاد القضية ديال ما باغاش نتزوج. شوفي يا بنتي، والله ما مشى حتى ما رجعش انيس يا تنجوجك بحسينه ونجلسك هنا في الدار، وهذيك الساعة قول لي راه ما باغاش. سير تجلسي. واش هادشي اللي دارت كريمة بنت الباهي معقول؟ ما معقول، ما معقول. والطبيب انيس ياك الطبيب ديالنا ديال الدوار معلوم، خصنا نقلبوا عليه في هاد الغابة شبر بشبر حتى نلقاوه. يلا سيدنا انيس، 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 انيس. شوف فيا، الا بغيتي غير الزواج صافي غدا غنصبحو مجوجين. غير نوض فيق، انا غنفكك وغدا غنصبحو مجوجين. شوف فيا، نوض انيس، نوض نوض. رضا، رضا. نبيلة لاباس عليك؟ لاباس. اش جاية ديري هنا؟ كنت غادا عند الدكان نجيب شي حاجة وبنتي ليا وقلت والله تنسلم عليك، بغيت نقول لك شي حاجة. شي حاجة مهمة ولا نخليوها من بعد؟ لا غير حيت كتكون مشغول في التعاونية ما كنبغيش نبرزطك وصافي. بغيت غير نقول لك تبارك الله عليك، داكشي اللي درتي مع العيالات كان غزال. الله يبارك فيك، حتى انتيا تبارك الله الخدمة ديالك مكاده، واللي شافك يقول المدة هذه وانت كتخدمي. شكرا الله يخطيك. كنت باغا نقول لك راه خاص بزاف الحوايج ما يداروا مع العيالات، داكشي علاش جاتني واحد الفكرة زوينة وما كرهتكش تسمعها. نبيلة نقدروا نخليو هادشي هذا من بعد، دابا مزروب عندي واحد ال rendez-vous. واخا؟ كاين حتى شي مشكل؟ اسمح لي الا عطلتك. لا ما كاين حتى شي مشكل، الا نسيت فكريني. نخاف غير نبرزك. لا ما تقوليش هاد الهضرة، علاش ما حتى جيتيني انا موجود. يلا بسلام عليك. بسلام. ويلي يا بنيتي على ضريب الطر، هاد العرس هذا خص الدوار كله يسيق ليه الخبار. كريمة بنت السي الباهي غتجوج السي انيس، هو ماشي غدا ولا بعد غدا تكوني غادية انت وياه بجوج في الدوار وتتبعكم الهضرة. على مالهم شغلهم فيا واش تزوج ولا ما تزوجش، كيدخل عليا شي واحد القفه وبزاف هادشي بزاف. شوفي شوفي طلعوا التكاشط فنين. خاصك تشوفي اللبسه اللي غتدوي بها واللبسه اللي غتخليها في ايه باش نتفاهموا، غنلبس لبسه وحده ماشي هذيك. هاري ايوا بنيتي شوفي، راه كاع الناس كيدوزوا من هذا الشيء هذا، راه غير نهار في العمر. وصبري شوية وخلينا نفرحوا بك. دابا انا اللي غنجوج وانا اللي غنقرر، هادشي كله ما بغيتوش، بغيتو تبرزوه وتنقفوه وديروا له حتى 10 اللبسات، شغلكم هذاك. وهذا لا معاكم البنات السي اللي دار فيكم راسو يتسطى. واه واقلك غير شوية تمشي تقول للناس يروحوا حنيو ليه هو. منين اللي كيتلبس هادشي؟ وغير جربي غير جربي. سعداتك اختي كريمة، غتمشي لكازا وغتجوجي، غنبقى نجي عندك ياك؟ راجلك ما يقول لي والو. كيفاش راجلك ما يقول لي والو؟ على ما هو شغلو هادشي بالشوار. اختي تجي عندي فوق ما قالها ليها راسها، ولا يقدر نحيدو حلقمو. هذا هو المظنون فيك اختي، غادي تطلع عدده غزاله. والله يا بنيتي لواتك الابيض. مونيا سيري شوفي بنات الدوار شكون اللي غتمشي مع الصباح ديال الحمام ديال الكريمة. دادا شنو بغيتي تفهمي؟ انا غنطلع ندوش، واللي باغا تمسح وسخة ما ديرش بيا السبه. دابا يقول لي شنو هاد التخربيق هذا، شنو هاد الكمام هادي ولا لا واهي كريمة يا بنيتي، هادي راه الحنة. الا كاينه شي عروسه نهار عرسها ما كتحنيش. انا دادا ما غندير حتى شي حاجة، غادي نثبت الارض، غيضرب العدو الصداق، غيكتب هذوك جوج كلمات ديالو وغنمشي في حالي. واش فهمتي دابا دادا ولا ما بغيتيش تفهمي؟ الله يهديك بنيتي، الله يهديك. والمهم انا نمشي نشوف الاستاذ واش جا ولا لا. لا حول ولا قوة الا بالله، الله يهديك على فعلك. سلام، لاباس عليك؟ الحمد لله. رضا بغيت نهضر معاك. مرحبا. يلا تبعني. اليوم غادي نخدمو اونتيغو، عندك في ال programme ياك؟ لا رضا ما فياش اللي نسمع شي حاجة ديال الهم والغم، انا راه قلبي فرحان. واخا لا يلا وقولي لي شي حاجة، نخدموا الحرب العالمية؟ حشومه عليك، واش حنا في العسل فاش انت كتقول لي حرب عالمية؟ شوف انا راه هاد النهار باغا نطير، باغا نفرح. واش عرفتي شنو هي كريمة تزوج؟ صافي انا راه غادي نعيش. الله يكمل عليها بالخير وانت الله يسهل عليك، ولكن امونيا مستقبلك راه كنفكر لك، وفكري راسك شي شوية. شوف خلي القراية من بعد، حنا راه حنا في العرس. يلا بسلامه. واللي بالك. يلا هو سير. بسلامه. بسلامه. كلشي شي كلشي مزيان دابا الحمد لله. شتي هادوك دابا اللي خديت فيهم الكافي اللي غادي يكفي الناس كاملين. عندك هادوك الصغار دوك البويض فيهم 11 لتر ديال الحليب الواحد، وهادوك 50 لتر ديال الحليب الواحد. donc هادوك كلهم معقمين، غادي يمشيو ملي غيمشي الحليب غيمشي مزيان. كتعاود زابورك اسماعيل. والباهي صافي دارها بينا، دا العيالات الدوار كاملين وكيخطن ليهم في ولادهم، صافي ضربنا كلشي في ال zéro. امين الله يهديك. الدراري كيتختنوا غير مرة واحدة في الحياة، اما هذا الشيء راه ديال المستقبل ديال غدا، هذا الشيء راه ديال الحليب التعاونية ديال العيالات. اش بغيت انا بشي مستقبل وبغدا؟ انا كنهضر على اليوم، واش غنتسناو حتى يديها الباهي عاد نتحركوا حنايا؟ وهذا الشيء ديالك راه خصو الفلوس، منين غنجيبوهم؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. اجي نتايا دوز جلس. اجي فين كتغبر بالسوايع؟ غير هنا. علاش محتاجاني؟ اه سيدي محتاجينك، درنا واحد التعاونية خسرنا الفلوس، ما غتعاونش باك غنبقاو نتفرجوا فيه. وكنتي تقوليها من الصباح الوالدة. يلا انا موجود، فاش نقدر نعاون؟ هذيك الجمعية اللي كتخدم معاهم كيديروا الخير في العالم كامل، علاش اللي ما يعطيونا شوية د الفلوس نشريو ميكنات والبقر؟ صافي خليني نهضر معاهم ونرد عليك. بلاتي جلس، عاد غتهضر معاهم وتعطل، راه هادشي خصو الزربه يا ولدي باش باك يربح انتخابات. الوالدة واش انا ديما غادي نبدا كنقول لك انا هادشي الانتخابات ماشي شغلي فيه؟ ياك ولدي ماشي شغلك وشغل منا، ها نبقاو مربعين يديداتنا هكا بحال باك ونتفرجوا على الباهي حتى يديها ياك. هادوك الجمعيات اللي كنخدم معاهم راه كيديروا الخير ماشي كيبيعوا، الا كاين فاش نعاونهم مرحبا، ما كاينش خليني عليك في اتساع. بزاف ابا على هادشي هذا. او وكتهز يديك ياك. الله يرضى عليك يا ولدي، تبارك الله عليك. هاد الترابي ديالك فين خرجت؟ صافي تهنيتي. قلقتي الدري. راه ما كاينش اللي غيوقف لي القلب قدك انت وولدك، ما كاينش فين نعول عليكم والو والو والو. اشنو عمرك قلتي لنا نديرو ما درناش؟ اشنو عمرك قلتي لنا نديرو ما درناش؟ اشنو اللي عمرك قلتي لنا نديرو ما درناش؟ واش غندير؟ عايشه شنو غنديرو بهذا الشيء؟ شفت راسنا كنجمعوا بالعقل، كريمة ما بقيناش نقدروا نعولوا عليها. امتى صالح حنا كنا عارفين راسنا اش كنديروا، نار وما طاروا حنا تابعين كريمة، رجال ما يسواوش رجال ما يصلحوش، ودابا ولات غتزوج. اختي ما فيها ثقة. البنات مزيان لقيتكم مجموعين، بغيت نهضر معكم في شي حاجة، اجيو معايا حدايا. اجيو اجيو. شوفوا هذيك التعاونية ديال الحليب غادي نستغلوها مزيان وغادي نمشيو بعيد. ما عندنا فين غادي نمشيو كريمة، سالينا القراية حنا طردونا. عيشه واش هاد الهضرة كتقولي؟ وعلاش هزينا هاد الكتب؟ اش كاين؟ اختي الله ياخذ الحق في اللي كان الحين وسباب، انا بغيت لي شي تشتيته ديال الشمن ان شاء الله. شفت الهضرة ديال السطوله والقباب، مشيت عليك يومين صالحه رجعتي لي لهاد الهضرة ديال الحمام. حطوا داك الكتب هاد ال groupe ويلا نهضروا. ال groupe؟ اش من groupe؟ طمعتينا وعمرتي لينا راسنا، وديك كتقولي لنا رجال ما يستواوش رجال ما يصلحوش، ودابا غادا لكازا. ما غاديش نخليكم، غنمشي لكازا ولكن راه غنرجع وقت ما قالها لي راسي، وقت ما بغيت غادي نرجع لهنايا. شنو صحابكم؟ امتى غترجعي؟ شهر العسل ولا تكوني حامله؟ لا بلاتي تتكوني جاره ولادك. على ما كتكذبي يا كريمة، علينا ولا على راسك؟ عيشه انا ما كنكذبش وانت كتعرفيني مزيان، قلت لك معاكم هي معاكم اصاحبتي، مالكم؟ سمعتي اش كتقول عيشه؟ قالت لك انا معاكم، عليها مشيتي درتي دارك وخليتيني انا وياها بايرات في ديورنا. ومازال غادي نبقاو بايرين صالحه، حيت تقنا فيك وعطيناك راسنا. العزاره كاملين تزوجوا وتا اللي باقيين كرهناهم فينا. عيشه كتعرفيني ولا ما كتعرفينيش؟ تزوجت ولكن الرجال هما الرجال، غادي يبقاو ما كيسواوش، وكلامي هو كلامي غنقولو غنعاودو حتى نموت. الرجال ما كيسواش؟ انا اختي بغيت راجل ما كيسواش، العار عيت انا تولي عندي داري ويوليو عندي ولادي. وزدتي فيها صالحه، اش هاد الهضرة هادي؟ وهضروا مع عيشه. صالحه يلا نمشيو بحالنا، ما بقى عندنا ما نديرو هنا. بصح نيت ريحه الغدر عطات. البنات البنات والبنات. اسمعي البحث منه الله يرحم لك الوالدين. شتي ديك مرات وبقيتي تخدمي هاد الخدمة هادي، سيري لعند العيالات وخدمي معاهم في التعاون، يلاه يهديك. ماشي شغلك، خليني بحث مني حتى اتساع العرض صدر باش البنات كيتشوفوا فينا. داو يا ولادك انا اللي غنتكلف بيهم، مالكي؟ يا ولدي ولادي ماشي شغلك فيهم، ربي عطاني صنيعه كندخل لهم بها طرف ديال الخبز، بحث عني الله يرحم لك الوالدين. بغيت نسولك الضاويه فين هي؟ الضاويه اللي كانت كتسطع عليا فين هي؟ ماتت ودفنت شحال هادي على العرض، مولاي اللي عطاني اتساع. سير في حالك، شوف الولاد كيتفرجوا فيا. بري لاباس عليك. سير في حالك الله يرحم لك الوالدين السي اسماعيل، سير في حالك. منيا ياك ما عندك شي rendez-vous مع حبيب القلب؟ شحال هادي ما تشاوفتو. ما بقى لا rendez-vous لا والو حتى نتزوجوا. ومالكي كتقولها وانتي معبسه وما فرحاناش؟ ياك كتموتي عليه. ما عرفتش نفرح ولا لا. يوسف هذا خدوش تبدل عليا، ما بقاش كيف ما كان. حتى انت الله يهديك بنيتي، راه ملي تزوجوا تبدل عليك، على ما كيقولوا شي الناس ديال زمان، ملي كيبغيونا كيجيبونا وفي الصنادق كيخبيونا. شنو هذاك؟ راه نشوف. يوسف وحنان نهار اللي تلاقاها في الكديه باش يعطيها جلابه تخيط عليا، هو اللي جاب الثوب وهو اللي قال الفصاله، وكان يقول غا نبيلة اختو، هي بعدا كتعرف احسن منه في شغل العيالات. قال لك كان باغي يديرها لي مفاجاة. ولا لا ما عندي ما يتسالوا هذا الراجل عندك، خاطر واسعة. مشى من هنا حتى الخالي باش يدي الثوب ويشوف الخياطة ويقول لها على الفصاله. والله لا.